والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي طلاب أولى ثانوي طلاب الفرسان. النهاردة إن شاء الله هندرسوا درس جميل جدا اسمه الحياة الاقتصادية. عمرك فكرت الناس بتاعت زمان كانوا بياكلوا وبيشربوا وبينتجوا ازاي؟ يعني ولا كانوا بيروحوا مصانع ولا عندهم سوبر ماركت، ولكن الحياة بتاعتهم كانت مختلفة. يلا بينا نشرح أول درس الحياة الاقتصادية. الدرس الثاني اللي معانا النهارده درس الحياة الاقتصادية. مجالات الحياة الاقتصادية، يعني ايه كلمة مجالات الحياة الاقتصادية؟ يعني كل الحياة الاقتصادية في مصر الفرعونية. كلمة اقتصاد في حد ذاتها معناها 3 حاجات، معناها زراعة، صناعة، تجارة. كل مجال بيجيب فلوس اسمه مجال اقتصادي، اسمه مجال اقتصادي. ربنا سبحانه وتعالى عطى مصر العديد من المقومات الاقتصادية. عطى مصر اللي يكون العوامل اللي تكون عندها اقتصاد، وعرفت منذ فجر التاريخ بأنها أرض الخيرات. ليه أرض الخيرات؟ لأن هي عندها أساسا نهر النيل، عندها في الأساس نهر النيل، وعندها أحجار ومعادن، وعندها مقومات طبيعية تأهلها إن هي تكون عندها اقتصاد كبير. لذلك تعددت بها مجالات الحياة الاقتصادية. يعني ما كانش عندها زراعة بس، ده كان عندها زراعة، عندها صناعة، عندها تجارة. المقومات الاقتصادية زي نهر النيل، وده من أهم المقومات، ده من أهم المقومات، ده العامل الرئيسي في قيام أقدم الحضارات الزراعية، وأحد عوامل التنمية الاقتصادية. يبقى من أحد أو من أهم العوامل في قيام الاقتصاد المصري هو نهر النيل. ليه؟ لأن ده كان ليه مجالات عديدة. ده اللي بسببه الإنسان عرف الاستقرار، ده اللي بسببه الإنسان بنى الحضارة، ده اللي بسببه اللي الشعب المصري حصل فيه وحدة وتكامل، ده اللي بسببه اتعرفنا على الصناعة وصناعة المراكب، ده اللي بسببه حصل تبادل تجاري. فكان ده من أهم العوامل الاقتصادية التي منحها مصر. طب نهر النيل ده مقومات طبيعية ولا بشرية؟ مقومات طبيعية. المجال اللي دخل فيه نهر النيل في الاقتصاد أهم مجال، مجال الزراعة. تمام؟ تمام. تاني مجال معانا الأحجار والمعادن. كانت سببا كانت سببا في نهضة مصر. أحجار ومعادن كانت سببا في نهضة مصر. ليه؟ لأنها دخلت في مجال الصناعة في الفنون والعمارة. الأحجار والمعادن دي استخدمها المصري القديم في الفن والعمارة، يعني المعابد والأهرامات، كل ما هو آثار دخلت فيها الأحجار والمعادن. الموقع المتميز والسواحل البحرية جعلت مصر مركزا حضاريا وعالميا. الموقع والمكان دخل في المجال التجاري. يبقى في علاقة بين المقومات
الطبيعية والمجال الاقتصادي. الموقع المتميز استغلهم الإنسان في مجال التجارة. أحجار ومعادن استغلهم الإنسان أو الكفاح البشري في مجال الصناعة في الفنون والعمارة. نهر النيل واستغلوا الإنسان في مجال الزراعة. طب ما تيجي نشوف الزراعة. الإنسان المصري القديم أول حاجة عرفها الزراعة. أول مهنة عرفها كانت الصيد، ولكن تاني مهنة عرفها كانت الزراعة. الزراعة بسببها استقر الإنسان وبنى الحضارة. ارتبط المصري القديم بالأرض ودافع عنها لأنها. أدافع عنها ليه؟ اشمعنى الأرض دي اللي أدافع عنها؟ دي مصدر رزق الإنسان المصري القديم، أكل عيشه بمعنى أصح. تمام؟ يبقى رقم واحد لأنها مصدر الخيرات. تاني حاجة أساس رخاء البلاد وثروتها. طبعا ثروة البلد في الوقت دوت كانت من الأرض. وأهم مصادر الدخل للمصري القديم ده سبب شخصي. وأساس رخاء البلاد وثروتها ده سبب قومي. يبقى الإنسان المصري اهتم بالزراعة لسبب شخصي. سبب شخصي يعني سبب منفعة ليه وسبب قومي. تمام؟ لذلك اعتبر المصري القديم وطنه خير الأوطان. طب المحاصيل أو الحياة الزراعية، الزراعة عندهم كانت عاملة ازاي؟ أول حاجة قال لك تعالى أكلمك عن المحاصيل اللي هم بيزرعوها، وعن الملكية الزراعية. الأرض ديت بتبقى ملك مين؟ ودور الدولة في تنمية الزراعة. هل الدولة مهتمية ببناء شبكة الطرق والري والصرف ولا أهملتها؟ آخر حاجة تربية الحيوان، وتربية الحيوان والصيد دي مرتبطة بالزراعة. طب المحاصيل، مصر تعددت فيها المحاصيل الزراعية في مصر الفرعونية، ومن أشهرها الحبوب، قمح وشعير، بقول، عدس وترمس. نباتات الألياف كالكتان، دي صناعة النسيج، دي اللي اتعمل منها الملابس. الملابس لعامة الشعب. الخضروات بصل وثوم وخس. الأشجار المثمرة بلح وعنب وتين. نباتات زيتية، المقصود بالنباتات الزيتية هي النباتات اللي يستخرج منها الزيوت، اللي بيستخرج منها الزيت، زي زيت السمسم. وكانت مصر تحقق الاكتفاء الذاتي من المحاصيل فيما عدا فترات الكوارث وقلة الفيضان. مصر عندها الاكتفاء الذاتي. مصر حققت الأمن الغذائي. مصر حققت الأمن الغذائي فين؟ في مصر الفرعونية. ليه؟ لأنها عندها جميع المحاصيل، عندها حبوب، عندها بقول، عندها خضروات، عندها أشجار، عندها نباتات زيتية. المصري القديم استخدم طريقة لحل المشكلات. المصري القديم استخدم بعض الطرق لحل المشكلات، وقدر يتغلب على وقت الفيضان والكوارث.
طب وقت الفيضان والكوارث الاكل بيقل. اعمل ايه؟ استنى لما الفيضان ياكل ويشرب كله ويقضي على الاخضر واليابس، ولا استنى، ولا حل المشكلة؟ قال لك بسيطة، والله احنا نقدر نعمل صوامع نخزن فيها الحبوب. نخزن فيها الحبوب؟ قال لك نخزن فيها الحبوب لوقت الكوارث، لما يحصل كارثة اقدر يبقى عندي حبوب اطلع منها واكل. ففكر المصري القديم في انشاء الصوامع، ودي كانت طريقة حل المشكلات. ايه هي الصوامع؟ اماكن لتجميع وحفظ الغلال، كانت تبنى على شكل مخروطي، لو فتحة من اعلى يصعد اليه العمال على سلم لوضع الغلال، وفي الاسفل توجد فتحة تؤخذ منها الغلال وقت الحاجة. الصورة اهي. كان في هنا سلم، العامل يطلع يحط الحبوب القمح والشعير في هنا فوق الصومعة في فتحة، ولما يجي ياخد من تحت في فتحة من تحت ياخد منها. تمام؟ تمام. الملكية، ملكية الأرض الزراعية. كلمة ملكية يعني الإنسان المصري يملك الأرض اللي هو عايش فيها. في مصر الفرعونية ما كانتش في ملكية خاصة إلا في بعض الحالات، ولكن جميع الأراضي كانت ملكا للدولة. جميع الأراضي ملك الدولة. طب كويس. والمتمثلة في مين؟ متمثلة في شخص الفرعون. متمثلة في شخص الفرعون. كانت جميع الأراضي الزراعية في مصر قديما ملكا للفرعون، وكان الفلاحون يقومون بزراعتها ومطالبين بتسليم الجزء الأكبر من المحصول للدولة كضرائب. يبقى الأرض كلها ملك مين؟ ملك الدولة. الأرض كلها ملك مين؟ ملك الدولة. متمثلة في مين؟ متمثلة في الفرعون. الفلاحين مطالبين بزراعتها ومطالبين بتسليم الجزء الأكبر من المحصول للدولة كضرائب. طيب، لكن ظهرت نوع من الملكية الخاصة، ودي الأراضي التي يمنحها الفرعون لبعض الجنود المخلصين. في الأرض كانت فيه ملكية عامة وملكية خاصة. الملكية العامة دي للدولة، تمام؟ الفلاحين مطالبين بزراعتها، يزرعوا الأرض، والجزء الأكبر من المحصول يودوه للفرعون، تمام؟ وكانوا بياخدوا جزء صغير علشان المعيشة، تمام؟ ولكن كان هناك ملكية خاصة، ملكية خاصة بالجنود المخلصين للفرعون، وهي الأراضي التي كان يمنحها فرعون للجنود المخلصين وكبار الموظفين ملكا لهم ولورثتهم. يبقى عامة الشعب ما عندهمش نظام توريث الأرض. ليه؟ لأن الأرض ما عندهمش نظام الملكية. الملكية الخاصة كبار الموظفين والجنود عندهم ملكية وتوريث.
ده يوضح ايه؟ يوضح ان النظام في مصر كان نظام طبقي. كان نظام طبقي، يعني غياب عدالة اجتماعية. غياب العدالة الاجتماعية. الفئة العامة لا ترث وما عندهمش ملكية. علية القوم الطبقة العليا ترث وعندهم ملكية للأراضي الزراعية. في تفاوت طبقي، مفيش عدالة اجتماعية. ظهر فين مركز مفيش عدالة اجتماعية في مصر الفرعونية؟ في الملكية الزراعية. في الملكية الزراعية. في ملكية الأوقاف، وهي الأراضي الخاصة بالإنفاق على المعابد والمقابر. يعني الأرض كانت بتتملك لكبار الموظفين وكبار الكهنة. ليه الكهنة؟ عشان يصرفوا بيها على المعابد وبناء المقابر. الله. يعني هنا الملكية خاصة ظهرت في حاجتين: في الجيش والدين. في الجيش اللي هي الحياة العسكرية والحياة العقائدية. الدين عند كبار الكهنة، والجيش كانت بيتمنح لهم الأراضي عشان هم مخلصين. طيب واحد مركز قوي يا مستر يقول لها مستر، يعني أكتر نظام ملكية، أكتر نظام ملكية ظهر في مصر الفرعونية وكانت ملكية خاصة، هقول له في عصر الدولة الحديثة. عصر الدولة الحديثة. طب ليه يا مستر قلت لي كده؟ قلت لك اصلك عصر الدولة الحديثة اسمه عصر المجد الحربي، وفي الوقت دوت كانت المصريين بيعملوا انتصارات على الحروب، فكانوا الجنود المخلصين كتير، فكان الفرعون يوزع عليهم أراضي. تمام؟ دور الدولة في مصر الفرعونية في تنمية الزراعة. دور الدولة في تنمية مصر، دور الدولة في تنمية الزراعة. الحكومة المركزية ساهمت في تحقيق نهضة زراعية. ما دام الحكومة ساهمت في تحقيق نهضة زراعية للبلاد، يبقى الدولة مهتمة بالتنمية الزراعية. امتى الدولة اهتمت بالتنمية الزراعية؟ في عصر الدولة الوسطى، عصر الرخاء الاقتصادي. ايه العلامة ان الدولة مهتمت بالزراعة؟ في إقامة مشروعات الري، إقامة السدود لحد من آثار الفيضانات زي سد اللاهون اللي عمله امنمحات الثالث عصر الدولة الوسطى. يبقى السد كان ليه حد الخطر، بيحد من الأخطار الطبيعية زي سد اللاهون. طب السد ده بنعمله بيحمينا من الأخطار الطبيعية زي الفيضان، وبنخزنه ورا منه المية. طب خزنا المية، نقدروا نعملوا مشروعات زراعية جديدة، استصلاح أراضي زراعية.
الإشراف على مشروعات الري وعمليات الزراعة المختلفة من خلال إدارات مختصة بشؤون الزراعة. ده كده يدل على الاهتمام والرقابة. بيدل على الرقابة. رقابة مين؟ رقابة الدولة في إقامة المشروعات الزراعية. عندهم إدارة لمسح الأراضي، وإدارة تانية للري، إدارة المحلية في الأقاليم، إدارة ذات نفسها إدارة الزراعة. معنى إن الدولة تعمل إدارات للزراعة معنى إن الدولة بتعمل على الرقابة الإدارية، عندها دور رقابي، واحدة للري، واحدة لمسح الأراضي. عدد مساحة الأراضي قد إيه؟ الإدارات المحلية في الإقاليم، إدارات الزراعة. 4 إدارات مهمتها دورها رقابي، إشرافي رقابي. يبقى الدولة ما كانش بتعمل مشروعات وتسيبها، لا دي كانت في متابعة على إيه؟ على المشروعات. والدليل الإدارات المختلفة في الزراعة. الإدارة السليمة الحازمة لمواجهة الأزمات. بص دور الدولة قد إيه؟ عندها خطة لمواجهة الأزمات. وده في فن الإدارة. فن الإدارة ووضع استراتيجية لمواجهة الطوارئ. وتعد قصة سيدنا يوسف عليه السلام والخطوات التي اتخذها في سنوات الجفاف خير دليل على ما يجب أن تفعله الإدارة السليمة الرشيدة في مواجهة الأزمات. يبقى الدولة عندها خطط بديلة لمواجهة الأزمات، وده بيدل على إيه؟ بيدل على فن الإدارة. فن الإدارة وطريقة حل المشكلات في وقت الأزمات. طيب قصة سيدنا يوسف جت إزاي؟ نقوله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. صدق الله العظيم. الملك في الوقت ده شاف رؤية 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات. يعني في 7 بقرات سمان هيبياكلوا 7 العجاف، و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات. 7 و7 و7 و7. يا أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. يا راجل ابقى استغطى وانت نايم، مفيش الكلام دوت. 7 بقرات ايه؟ ما نعرفوش الكلام ده. احنا الكهنة ما فسروش الحلم او الرؤية بتاعت الملك. في واحد من اللي كان محبوس مع سيدنا يوسف عليه السلام راح له وقص عليه الرؤية. سيدنا يوسف قال قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. صدق الله العظيم. تزرعوا 7 سنين بجد وما تاكلوش إلا وقت الحاجة، ما تكون جعان قوي كل. ثم يأتي هيجي بعد منهم 7 سنين عجاف، الأرض مش هتطلع زرع. يبقى أنت في وقت الرخاء ادخرت. بصوا بقى الفكر الاقتصادي، الفكر الاستراتيجي. في وقت الرخاء عندك وفرة ادخر،
لوقت الأزمة، لأن هيجي عليك وقت أزمة. ده الفكر الاستراتيجي والفكر الاقتصادي بتاع سيدنا يوسف عليه السلام، عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم لما يذكر اسم سيدنا يوسف كان يقول الكريم ابن الكريم ابن الكريم. قصة سيدنا يوسف ممتعة. طيب، مشروع سد اللاهون أقامه الملك امنمحات الثالث، يعني عصر الدولة الوسطى. عند مدخل الفيوم بالقرب من قرية اللاهون. فين؟ في الفيوم. يعني غرب ولا شرق؟ غرب الوادي. منع مياه الفيضان من إغراق الأراضي الزراعية، تخزين مياه الفيضان للاستفادة منها عند الحاجة. ارتبط بهذا المشروع حفر التلع وعمل المصارف والجسور. ترتب على هذا المشروع زيادة رقعة الأراضي الزراعية وإنشاء مدن جديدة حول بحيرة موريس. وده سد اللاهون. سد اللاهون الفكرة في إنشائه منع مياه الفيضان من إغراق الأراضي الزراعية، دي واحدة. 2، ترتب عليه إقامة ترع ومصارف. معنى اللي عندي شقة الترع ومصارف يعني المية هتروح لأراضي تانية، الأراضي دي هيوصل لها مية. زودت أنا كده رقعة الأرض الزراعية. لما زودت رقعة الأراضي الزراعية عندي جم الناس يعمروا في الأرض. طب لما عمروا في الأرض إيه اللي حصل؟ عايزين يباتوا، بنوا بيوت. البيوت جنب البيوت اتكونت قرية، القرية جنب قرية كونت مدن. يبقى سد اللاهون ساعد في تكوين أراضي جديدة، أراضي زراعية جديدة، ونهضة عمرانية. يبقى عمل لي نشاط اقتصادي ونشاط عمراني كمان. زراعة نحو 27,000 فدان، وعمل لي مدن جديدة، يعني نهضة عمرانية. وزراعة أراضي جديدة يعني ساهم في زيادة الدخل القومي والنشاط الاقتصادي. زيادة الدخل والنشاط الاقتصادي. تربية الحيوان والصيد. طبعا احنا عارفين ان مهنة الزراعة بتلاقي عند اي فلاح حيوانات، سواء بقر او حمير او معيز او طيور. تربية الحيوانات كانت لمصر ثروة حيوانية كبيرة خاصة في الدلتا. وقف. يعني ارتبطت تربية الحيوان في الدلتا يعني الوجه البحري. ليه في الوجه البحري؟ لتوافر المراعي الطبيعية بها. يبقى سببها توفير البيئة الملائمة لتربية الحيوانات. طب تربية الحيوانات، العلاقة بين تربية الحيوانات والزراعة في علاقة ارتباط. ليه علاقة ارتباط؟ لأن الزراعة بتتطلب أعمال شاقة. مين اللي بيقدر يساعد الفلاح في الأعمال الشاقة؟ هي الحيوانات زي ما احنا شايفين هنا في الصورة.
وكان يقوم برعي الماشية طائفة خاصة من الرعاة المحترفين. يبقى المصريين عرفوا ايه؟ عرفوا حرفة رعي الحيوانات. واقول لكم على كمان، وعرفوا بعض امراض الحيوانات وطرق علاجها والدواء المناسب لها. البقر رقم 1. ليه البقر؟ لان البقر كانت كتلة عضلية ضخمة، فده يقدر يساعد الفلاح في حرث الارض. عرفوا تربية الاغنام، الماعز، الطيور، بط ووز وحمام ودجاج، ده رايحين عند بلبع. وعرفوا تربية النحل. أهمية الثروة الحيوانية للفلاح، بيستفيد منها في أعمال الزراعة والنقل. يبقى علاقة منفعة مع الفلاح، علاقة منفعة. وينتفع بصوفها ووبرها وشعرها وجلودها ولحومها، برضك علاقة منفعة. في علاقة عايدة عليا بالنفع. الصيد. تعددت أنواع الصيد، ولكن الصيد هنا كان بينقسم لكذا شيء. في صيد الحيوانات البرية، في صيد الطيور، في صيد الأسماك. الفرعون كان بيهتم بصيد الحيوانات البرية زي الغزلان، الأسود. طيب الشعب المصري كان يبص لمهنة الصيد اللي هي صيد البرية ديت، صيد الأسود والغزلان. يا عم أنا مالي، يا عم هقعد طول الشهور دي شهر أو 50 يوم أو يوم عشان أضيع اليوم بتاعي أدور على غزالة أصطادها؟ طب ما أنا كده هضيع لقمة عيشي. دي كان العامة المصريين يبصوا عليها لأن حياة الترفيه. كأن الفرعون طلع الساحل الشرير. فعامة الشعب تقول لك يا عم احنا ما عندناش الإمكانية للرفاهية دي، لا احنا بنصطاد حاجات تانية، نصطاد سمك ناكله منه ونشربه، وكده اتفسحنا واستفدنا بالأكل والشرب. لكن الفرعون طبعا من علية القوم كان بيهتم بصيد البر، كان بيقوم على صيد الحيوانات من الصحراء زي الغزلان والأسود. ولم يهتم عامة المصريين لأنه ليس وسيلة لكسب العيش، بل كانت رياضة لعلية القوم. كان بتسمى الايه دي؟ ترفيه، رياضة ترفيهية. الرياضة الترفيهية دي خاصة بمين؟ خاصة بالفرعون. في صيد تاني معانا اسمه صيد الطيور، لا يحتاج مجهودا كبيرا زي صيد السمان والبجع. أما الطبقة الفئة اللي اهتمت بصيد الأسماك، الفقراء من النيل والترع والبحيرات، وتعد الأسماك من المصادر الأساسية للغذاء خاصة. يبقى الفئة اللي اهتمت بصيد الأسماك هي عامة الشعب، الفئة اللي اهتمت بصيد البر هي علية القوم الفرعون. ثانيا الصناعة. استثمر المصري القديم الموارد التي وهبها الله لأرض مصر من أخشاب وأحجار ومعادن. استثمر المصري القديم الموارد، يبقى في كفاح، في نشاط بشري. نشاط بشري لمين؟ للإنسان المصري. الإنسان المصري خد الموارد اللي ربنا اداها له وبدأ يحولها لمادة صناعية. إقامة نهضة صناعية قوية كانت إحدى الركائز الرئيسية لقيام الحضارة. حلو قوي الكلام ده. الصناعة هتنقسم لإيه؟ أول حاجة الحرفي، الصانع المصري
الإنسان اللي هو بدأ يشكل الموارد اللي عنده. طب الصناعات كان بينتج إيه؟ الدولة بتنمي الصناعة إزاي؟ الصانع المصري، الطبقة الفقيرة كانت ما بتوديش أولادها المدارس، ما بتوديش عيالها المدارس، ولكن كانت الطبقة الفقيرة عملت على اكتساب الأبناء المهنة أو الحرفة. طب الحرفة اللي اكتسبها المصري القديم اكتسبها منين؟ اكتسبها يا إما من أبوه، يا إما من جده، يا إما من خبير في المهنة دي، على سبيل المثال. وده بيحصل معانا في الوقت الراهن. تلاقي الطبقات الفقيرة مش قادرة تودي عيالها المدارس، فيعمل ايه الأب؟ ياخد الولد ويوديه يتعلم صنعة، مش قادر على التعليم، يعلم الولد صنعة. يا إما الصنعة اللي بيكتسبها الولد ده أبوه هو اللي بيعلمها له، يا إما حرفي آخر هو اللي يقوم بصناعته. غالبا ما يرث صناعته عن أبيه أو جده. يبقى الحاجة الوحيدة اللي كان بيورثها الآباء من الأبناء هي الحرفة. يعني عمال الزراعة، الفلاحين يعني، يورثوا عيالهم حرفة الزراعة. عمال الصناعة يورثوا عيالهم حرفة الصناعة. مما ساعد على إتقان الحرف وتطويرها من جيل لجيل. الولد من دول ليه الحق في إنه يشتغل أي مهنة هو عايزها. الحتة المهمة هنا هي وصلت كفاءة وخبرة بعض العمال في مصر قديما إلى حد الإتقان، خاصة بعد أن عرفوا مع الزمن خصائص وأسرار المواد الخام. العامل المصري وصلت بيه حد الإتقان اللي احنا بنشوفوها على المعابد وجدران المعابد والإنشاء. العامل المصري وصل للدرجة دي ازاي؟ لما عرف خصائص المادة. المادة دي يعني ايه المادة؟ زي الأحجار أو نبات البردي زي ما هنعرفه كمان شوية. قدر إن هو من خلال معرفة خصائص وأسرار المادة إن يحول المادة لكذا منتج، إنه يحول المادة لكذا منتج. والدليل على ذلك الأعمال المتميزة التي تملأ متاحف العالم. طب ما تيجي نشوف الصناعات بتاعتهم كانوا بيعملوا إيه؟ زي الصناعات الفخارية، استخدمها في صناعة مادة الغرين. استخدم في صناعتها مادة الغرين اللي هي الطمي. طب الطمي ده كان بيجي منين؟ من نهر النيل. صنع منها ايه؟ التماثيل، الاواني، الطوب للبناء وغيرها. ودي من اقدم الصناعات. ليه من اقدم الصناعات؟ لان الصناعات الفخاريه كانت معتمده على الطمي. الانسان المصري لما شاف نهر النيل وشاف الرواسب بدأ عنده عايز يعمل حياة استقرار،
فبدأ يبني منين؟ يبني من الطمي. عايز يشرب منين؟ يعمل الطمي على شبه نظام القلة بتاعت زمان. تمام. ودي كانت الصناعات الفخارية من أقدم الصناعات اللي تعرفها المصري القديم. الصناعات الزجاجية، ودي اللي تميز بيها المصري القديم عن بقية الحضارات. زي مين؟ زي نبات البرد بالظبط. نبات البردي تميزت بها الحضارة المصرية. الزجاج برضو تميز به الحضارة المصرية. ليه؟ سبق المصريون القدماء العالم في معرفة صناعة الزجاج من الرمال البيضاء المنتشرة في الصحراء المصرية. طب ما هم كده عرفوا ايه من الرمال؟ يبقى ده دليل على ان هم عرفوا خصائص المادة. عرفوا ان الرملة البيضة دي اقدر اطلع منها ازاز. يبقى دي اثبات على معرفة الانسان المصري لخصائص المادة. الصناعات المعدنية، معدن يعني ذهب يعني فضة. الذهب عمل منه الحلي والأواني والأقنعة وتيجان الملوك والتوابيت، زي تابوت الملك توت عنخ آمون، كله ذهب. الفضة كان استخدامها محدود. كان الإنسان المصري القديم يميل إلى الذهب. حتى في عصر من العصور اسمه العصر الذهبي. الصناعات الخشبية، استورد المصري القديم الأخشاب الجيدة من الخارج لعدم توافرها في مصر، زي خشب الأرز اللي راح جابه مين؟ الملك سنفرو مؤسس الأسرة الرابعة عصر الدولة القديمة. راح جابه منين؟ راحوا جابوه من فينيقيا. خشب الأبانوس صنع منها السفن والأساس. يبقى هنا الأساس، أساس المنزل كان من مواد خام مستوردة وليست محلية. وفي الصناعة وخاصة صناعة السفن كانت بتعتمد على استيراد المواد الخام من الخارج. الصناعات القائمة على نبات البردي. بصوا بقى يا باشا، بص نبات البردي، والإنسان المصري عرف خصائص نبات البردي إزاي وقدر يحولها لكل صناعة. أول حاجة عملها في صناعة الورق. المصريين أول من صنعوا صناعة الورق من نبات البردي. عملوا من ورق البردي صناعة المراكب الخفيفة والسلال والحبال والحصر والفرش. قدروا يعملوا من نبات البردي، من ورق البردي او من نبات البردي، بصوا دخلوها في كم صناعة: السلاسل، الحبال، والحصر والفرش. الحصر دي ما عادش زي تعمل زي زمان، دلوقتي كانت حصر بلاستيك دلوقتي. الحصر ده زي السجاد، وكانوا بيخشوا في تزيين البيوت. يبقى من نبات البردي دخلوه في المنزل
في الديكور. وده دليل برضو ايضا على معرفة الانسان المصري خصائص المادة. صناعة الغزل والنسيج، بص كم صناعة عندهم. المصري القديم استخدم الكتان والصوف والحرير في النسيج. مين اللي كانت بتغزل تقوم بالغزل؟ النساء. يبقى ارتبطت مهنة الغزل بالنساء. يعني كده النساء ايه؟ بيعملوا في المجال الصناعي. بيعملوا مغازل من الخشب للغزل والانوال. الانوال لعمليه النسيج، وهي تشمل الانوال اليدويه. يبقى صناعه الغزل والنسيج كانت قائمه على النساء. ده دليل ان المجتمع المصري ما عندوش تفرقه بين الرجال والنساء في الصناعه، لان النساء ايضا كانت بتشتغل في مجال الصناعه. تمام. صناعه الجلود. تقدم المصري القديم في دباغة الجلود وصنع منها الأحذية والمقاعد وأغطية الوسائد وأرضية العربات وقرب المياه. أحذية، المقاعد، يعني دي دخلت في صناعة الأساس. أغطية الوسائد يعني الفرش. أرضية العربيات وقرب المياه، يعني المصري القديم عمل من الجلد، دخل من الجلود في كذا صناعة. عرف من المادة ان يدخلها في كذا صناعة. طب الدولة كانت مهتمية بالصناعة ولا لا؟ اكيد. الدولة اهتمت باستخراج المعادن من الاحجار والمعادن. طيب المعادن فيها عنصر ايه؟ عنصر الذهب. طب الذهب ده معرض ان هو يسرق. هتعملي ايه يا دولة؟ قالت لك انا هوفر الامن للعمال وللمحاجر. توفير الامن وحمايه لبعثات التعادين في الصحراء. طب العمال اللي شغالين يا دوله، قال لك العمال هحفظ الحقوق بتاعتهم وهديهم حقهم. كان الملوك يفخرون بانهم يعطون العمال حقوقهم ويمنعون عنهم السخره، وكانت اجور العمال تصرف على شكل مخصصات عينيه. ليه مخصصات عينيه؟ لان ما كانش عندهم مخصصات نقديه، ما كانش عندهم نقود. فكان نظير الاجر عدد وحدات العمل. قاعده اقتصاديه بتقول عدد وحدات العمل تساوي عدد وحدات النقود. فما كانش عندهم نقود، فعملوا مخصصات عينيه. الملوك كانوا بيتفاخروا بالعداله. بيفتخروا بالعداله ان هم كل انسان عامل في المحاجر، وده عمل شاق جدا، عمل تعب فيه، تعب كبير جدا. الملوك كانوا بيفتخروا ان هم بيدوا العمال حقوقهم. تالت حاجه معانا التجاره. على فكره الدرس طويل شويه بس سهل. كان لموقع مصر المتميز جغرافيا اثرا كبيرا في التجاره.
اكيد طبعا متوسطة قارات العالم، على اتصال باسيا واوروبا، وعندها نهر النيل متصلة بمين؟ بالسودان. فكان عندنا تجارة داخلية وتجارة خارجية. طب وسائل النقل، دور الدولة في تنمية التجارة. التجارة، نشأت التجارة بين المدن المصرية قديما. مين السبب في نشاط التجارة؟ نهر النيل. التجارة الداخلية، قامت الأسواق في القرى المختلفة. كانت المقايدة. ايه نظام المقايدة ده؟ هو تبادل سلعة بأخرى. ليه؟ لأن المصريين القدماء ما كانش عندهم نقود، وده يستبعد من علم أو المصادر التاريخية الأولية في النقود والمسكوكات في دراسة الحضارة المصرية القديمة. كان أساس المبادلات التجارية المقايدة، والتي قامت على أساس الأمانة والثقة المتبادلة بين التجار. لذا استرشد المصري القديم بالحكم والوصايا الأخلاقية في الممارسات التجارية. كان الحكم للتاجر أقوال الحكماء. يبقى ندل من أقوال الحكماء إن الحكماء كانت لهم مكانة اجتماعية لدى المصري القديم. الدليل على ايه يا مستر؟ الدليل ان كان الميزان او الاسترشاد في المعاملات التجارية، كان التاجر بيسترشد بأقوال الحكماء. في المعاملات. لا تجعل الميزان غير متوازن، ولا تغش في القمح، ولا تقلل سعة مكيال الحبوب. لا تزد الوزن لصالحك، وإلا ذقت وبال أمرك. ومن يغش تمقته عين الآلهة. يبقى الحكم أو الحكم المفصلي للتاجر هو أقوال الحكماء. تمام؟ وكان بيقوم على نظام المقايضة. تمام أوي الكلام ده؟ طب التجارة، حرص ملوك مصر الفرعونية على إقامة علاقات تجارية مع البلاد المحيطة لتبادل السلع. زي مين؟ الملك سنفرو. يعني مصر مهتمة بالتجارة من عصر الدولة القديمة. طب سنفرو راح فينيقيا ليه؟ لاستيراد خشب الأرز في أسطول تجاري يضم 40 سفينة. يبقى خشب كان من المصادر الداخلية. مصر كانت عندها خشب؟ لا، مصر ما عندهاش خشب. فالملك سنفرو راح فينيقيا لاستيراد الأخشاب، ودي كانت من الرحلات في مصر القديمة. ليبيا بنستورد منها الزيت، وخاصة زيت الزيتون. طب في عصر الدولة الحديثة، لا، ده التجارة نشطت نشاط بالغ. شهدت مصر طفرة حضارية وتجارية، حيث أصبحت إمبراطورية كبيرة وصل نشاطها التجاري إلى جزر البحر الأبيض المتوسط. بصوا مصر وصل نشاطها لغاية فين؟ الجزر الأبيض المتوسط. في العصر المتأخر، وخاصة هيبقى في عصر النهضة،
ازداد النشاط التجاري المصري في أفريقيا في عهد العصر ال26. يعني على يد الملك نخاوي الثاني أو إبسماتك الأول. الملك نخاوي الثاني نشطت في تجارة مصر الخارجية عبر الطرق البحرية والبرية. يبقى النشاط التجاري في عهد العصر المتأخر عصر الأسرة ال26 نشطت التجارة بريا وبحريا. أول محاولة في تاريخ الإنسانية للدوران حول أفريقيا. الله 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 الله. أول محاولة في تاريخ الإنسانية للدوران حول أفريقيا. يعني كده الملك في العصر المتأخر نخاوي الثاني كان أول من قام بحركة الكشوف الجغرافية دوران حول افريقيا. طب مستعينا بمين؟ قال لك مستعينا بالبحارة الفينيقيين. طب ليه انا خاوي التاني؟ هو انت ما عندكش مصريين؟ قال لك انا استعنت بالبحارة الفينيقيين لكفاءتهم. استعنت بالبحارة الفينيقيين لكفاءتهم. يعني انت اخدت اهل ايه؟ اهل الثقة والخبرة ولا اهل الكفاءة؟ قال لك انا اخدت اهل الكفاءة. ليه انا خاو؟ لنجاح الحركة. يبقى نخاوي التاني استعان باهل الكفاءة وما استعنش باهل الثقة. ليه؟ عايز ينجح نجاح الحركة الجغرافية. بدأت من خليج السويس وعادت تاني عند مضيق جبل طارق. طلعت من عند خليج السويس فضلت ماشية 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 لفت حول افريقيا. جت عند مضيق جبل طارق اللي ما بين المغرب واسبانيا هنا ودخلت تاني وعادت الى مصر. الرحلة دي قعدت قد ايه؟ قعدت 3 سنين. طب نتائج الرحلة؟ جاءت محملة بخيرات أفريقيا التي حصلوا عليها من الموانئ التي مروا بها. يبقى الحركة دي كانت حركة استكشافية وحركة كمان تجارية. حركة استكشافية وحركة تجارية. تمام؟ تمام. النقل عندنا 3 أنواع، يا نقل نهري يا نقل بحري يا نقل بري. النقل النهري من خلال المراكب التي كانت تنقل البضائع في النيل من الجنوب إلى الشمال والعكس. ده النقل النهري. النقل البحري من السفن الكبيرة التي تجوب البحار لنقل البضائع وتحقق التواصل الحضاري. يبقى اللي كان بيحقق التواصل الحضاري النقل البحري. بس مع مين؟ مع الدول المجاورة. طب النقل النهري يا مستر ما حققش تواصل؟ لا، حقق تواصل حضاري. حقق تواصل حضاري مع بلاد مين؟ مع بلاد افريقيا. امال النقل البحري حقق التواصل البحري مع مين؟ مع اسيا واوروبا، جزر اوروبا.
طب النقل البري من خلال نقل عن الدواب والزحافات تجرها الثيران لنقل الأحجار، ومركبات تجرها الخيول، ظهرت في عصر الدولة الحديثة. المركبات اللي تجرها الخيول في عصر الدولة الحديثة دي احنا عرفناها عن طريق الهكسوس. طب ما يلا بينا نعرفه. أدى ذلك إلى إيه؟ أدى ذلك إلى تنوع وسائل النقل في مصر الفرعونية، وازدهرت التجارة سواء داخلية أو خارجية. دور الدولة، أكيد الملوك هيشجعوا على وجود التجارة ويساعدوا على تطور وسائل النقل. ليه؟ لأن دي مرتبطة بالتجارة، مرتبطة بزيادة الدخل القومي لمصر. شجع ملوك مصر التجارة ووفروا لها المناخ الملائم لنموها من خلال مجموعة من الإنجازات. إقامة تحصينات على حدود مصر. تحصينات؟ طب ليه يا مالك انت وهو عملت تحصينات؟ قال لك علشان أأمن التجارة وهي داخلة وهي خارجة. تأمنها من مين؟ أأمنها من القراصنة أو من أي حد يعطل التجارة. طب أنت هتعمل تحصينات ليه؟ قال لك عشان أسهل عملية التجارة وأأمنها. طب التجارة هتيجي هتخش على إيه؟ هتخش على الجمرك. الجمرك دوت وظيفته إيه؟ إدارة القوافل وتسهيل التجارة وتحصيل الرسوم. يبقى انت عملت ادارات للتجاره، اداره الجمارك والتجاره الخارجيه، اداره القوافل التجاريه. مش في وجه تشابه بين الادارات واهتمام الدوله بالتجاره واهتمام الدوله بالصناعه؟ هنا عملت ادارات وهنا عملت ادارات. هنا في الزراعه عملت ادارات وفي التجارة عملت إدارات. تاني حاجة أنا سنت القوانين. عملت قوانين ليه؟ لمنع التلاعب. عملت قوانين لمنع التلاعب. عملت قوانين لمنع التلاعب بين التجار والعملاء الزباين. التاجر اللي هيغش هيلقى مصيره. اظبط القوانين اظبط المكاييل بتاعتك. مش هروح اجيب كيلو شعير تديهولي كيلو الا ربع. ووضع عقوبات صارمة عند الغش في الاسواق. يبقى عملت الدولة على منع التلاعب عن طريق القوانين. عملت الدولة على منع تلاعب التجار بإيه؟ بسن القوانين. طب مين اللي كان بيسن القوانين؟ ده من السلطة التشريعية لمين؟ للفرعون وبعض مهام أو الوزير أحيانا، بس كان الفرعون يديله تفويض في سن القوانين. طب إيه المشروعات التجارية اللي أنت عملتيها يا دولة في مصر الفرعونية؟ النشاط التجاري ومنها قيام الملك سنوسرت الثالث شق قناة في صخور الجندل الأول عند أسوان لتسهيل حركة السفن التجارية مع شمال السودان قديما. أفهم. الملك سنوسرت الثالث عملت إيه؟ قال لك أنا عملت شقية قناة. عملت قناة
عند الجندل الأول، عند القطر الصخرية دي اللي كانت في نهر النيل، عملت قناة دمرت الجندل الأول. طب ليه؟ قال لك علشان أسهل السفن التجارية مع شمال السودان. يبقى سنوسرت تهتم بإيه؟ اهتم بالتجارة مع السودان عن طريق ايه؟ عن طريق حفر قناة في الجندل الأول، شق الجندل الأول عشان أقدر أسهل التجارة. طب معناها إن كان الجندل الأول ده كان بيعمل إيه؟ يعيق التجارة. بيعيق ايه؟ بيعيق التجارة. يعني ده الأثر الايه؟ الأثر السلبي للجندل. والجندل برضو كان ليه أثر إيجابي. عملت ايه يا سنوسرت برضو تاني؟ قال لك أنا عملت قناة سيزوستريس. عملت قناة سيزوستريس. عملت قناة تانية اسمها قناة سيزوستريس لربط البحر المتوسط بالبحر الأحمر عن طريق نهر النيل لتسهيل التجارة مع بلاد بونت. هو أنت كل حاجة مع أفريقيا؟ قال لك أيوه. يبقى اهتم سنوسرت الثالث بالتجارة مع مين؟ مع أفريقيا. الدليل شقيت الجندل الأول عشان أسهل التجارة مع شمال السودان. سيزو ستريتس عشان أسهل التجارة مع بلاد بونت اللي هي الصومال. طب ما تيجي نفهم هو قناة سيزو ستريتس دي كانت عملت ازاي؟ هنا البحر الأحمر، هنا البحر المتوسط فوق. التجارة اللي جاية من هنا من البحر الأحمر عاوز أوديها بلاد بونت. قمت أنا شايق قناة تربط بين نهر النيل وتربط بين البحر الأحمر. كده نهر النيل انفتح على البحر الأحمر، بدأت القوافل التجارية تيجي عن طريق قناة سيزو ستريس المفتوحة جنوبا، تخش على نهر النيل لغاية لما توصل بلاد بونت. يبقى أنا سهلت التجارة ولا ما سهلتهاش؟ سهلتها. طيب مصر كانت بتتواصل اقتصاديا مع أفريقيا؟ أيوه. مع شمال السودان ومع بلاد بونت. هات الدليل. هات الدليل. مصر بتصدر لها ايه؟ نحاس، مصنوعات النحاسية والأسلحة والمنسوجات والحبوب والكتان، أواني حجرية وفخارية. مصر تستورد من السودان ايه؟ البخور والعطور ومواد التحنيط والكروم والزيوت وخشب الأبانوس والعج والدهب. علم التحنيط، علم التحنيط أو أدوات التحنيط كانت مستوردة من مين؟ مستوردة من السودان. طب مصر كانت عندها زيت؟ لا، كانت تروح تجيبه منين؟ من السودان. الذهب من السودان. تأثرت منتجات شمال السودان قديما ببعض الصناعات المصرية زي صناعة الأقمشة، وده ظهر التأثير الحضاري، وده أظهر التأثير الحضاري لمصر الفرعونية في الملابس للسودان.
ظهر التأثير الحضاري في الملابس لشمال السودان واستعمال الخرز في زخرفة الملابس وغيرها. الأسرة الستة عصر الدولة القديمة عملوا بعثات تجارية لشمال السودان يرأسها أحد كبار الموظفين. من أشهر رحلات البعثات حرخوف، والذي يعد أعظم رحلة في الدولة القديمة. ده دليل على التواصل الحضاري. لاحظ أن أسوان، ودي حتة مهمة، كانت إحدى مراكز التبادل التجاري في المنطقة. ليه؟ لموقعها الجغرافي على الحدود المصرية السودانية. فأسوان كانت عاملة إيه؟ مركز تجاري، مركز تجاري. طب ما نشوفه مع بلاد بونت. بلغت العلاقة المصرية، أكيد بلاد بونت التجارة فيها هتزدهر في العصر الإيه؟ في العصر الحديث على يد الملكة حتشبسوت. دي اللي عملت رحلة تجارية إلى بلاد بونت من 5 سفن كبرى، ويظهر تصويرها على جدران معابدها في الدير البحري. راحت هناك جابت محاصيل زراعية نادرة، جابت أخشاب أبانوس، جابت عاج، جابت بخور، جابت عطور. البخور والعطور دي الحاجتين برضك كنا بنجيبوهم منين؟ من شمال السودان. جابت حيوانات نادرة زي الزرافة والقردة والفهود. ولحد هنا نكون خلصنا الدرس الثالث، الحياة الاقتصادية في مصر الفرعونية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.